شفتي هاي خام الدجاج ما تبيض او القبر، حتى كبرها ما تبيض، الجفن حتى الجفن شفتي؟ اقل كان اجت الدجاج العجوز ما تبيض. بعدش ما تبيضين او القبر بعد يصير كبر شو تصيرين؟ عادي اوي عادي. مع الاسف هاي الدجاجة الكبيرة العجوز ما تبيض، لازم تبيض حالها حال الدجاج، وانا لازم اجيب لها بيض على مود عندها ثقة تصير حتى تبيض لنا. شو بعد؟ هاي خوش بيضة كبيرة عليها، خلنا نبدها جاب من زرف. يما بيضت. اخر بيضت الدجاجة العجوز، بيضت، تعالوا. اكل شيء، بيضت. الخير والبركة، صار لك ايش قد؟ اي والله بيضت، صار لي سنين ما بيضت شي بيضة، ايش بيضت انا؟ هذا معجزة تاريخية لي، وانا مرة كبيرة. ولا تنكر الاصل هاي، ولك انا ما جبت لها بيضة، مع الاسف هاي النسوان ما تستحي، انا اعلمها جاية انا. ولا كنت ما عندك غيرة ما تستحين؟ غاب عندكم اجتماع وانا ما ادري. اسفين على الازعاج، خلينا نشوف البيضة البيضيه بالله. شو بالله؟ خوش بيضة اصلية، تفرقت بعد؟ انت يا هو خالي عمي جدي ابوي، قل لي يا هو. لا ابوي انا ابوك، اعرفك عليه، ابوك الجديد. ابوي؟ ولك زرفت اذاني؟ نعل على والديك، هذا مو ابن. لازم اعلمه ان هذا مو ابني، بس شاقدني على المرة بس لقيتها. عايش يا ام علي، خلنا ناخذ الطفل وياه على مود يتعلم، احسن ما قاعد. لا اخوي. ايش بيش؟ خليه يطلع عماله يتعلم شلون ياكل، شلون يبعد بسطيه مال شاي، بسطيه مال جقاير، يتعلم من هسه، ما احسن ما قاعد مقابلك. وثاني شيء هو ترى من هسه لازم يتعلم، اذا ظل كبر ظل عاجز ما يقدر يطلع لا من ولا من هنا. شو تقولين؟ خلنا ناخذه وياي. لازم تفتحينه وخليه يطلع وياي هسه عماله قبل. لا. يلا تعال ابوي، سلم على امك، قل هسه راح تونس ويا ابوي وارجع. اخ والله ازعل ابوك، لا ابوك لا ابو يجيبك وياي، تعذرين اسفين، لازم اخذه وياي، لازم يتعلم هذا. تعال. انت هاي الطوبه اللي نقبقبها يمك، راح نقدها لك هاي الطوبه، بس لازم تتعلم شلون تجيبها. خوش؟ تنقدها لهناك وانت تجيبها.